فإن كن نساء فوق اثنتين فإن كنا نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك فلهن ثلث ما ترك ما وإن ترك ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف. وإن كانت واحدة فلها النصف स्टॉप करें. فلها النصف فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس. ولأبويه لكل واحد واحد सेट दबाओ. منهما واحد منهما السدس واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. مما ترك إن كان له ولد. له ولد فإن لم يكن له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. وورثه أبواه فلأمه الثلث. فلأمه ثلث इसको अच्छे से कनेक्ट करें दोनों को. ثلث فلأمه الثلث. فلأمه नहीं नहीं नहीं, ثلث एक और दफा. فلأمه الثلث فلأمه ثلث فإن كان له إخوة فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعده فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. وصية يوصي بها أو أو دين. دين أو دين آباؤكم وأبناؤكم آباؤكم وآباؤكم وأبناؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا لا تدرون أيهم أقرب أيهم لكم أيهم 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 أقرب لكم نفعا فريضة من الله. فريضة من الله من الله. من الله إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليما حكيما